يعني عيا بطنه قال لي حاله راحوا الحكومة وطلعت لهم ليلة مسكوكة وش من هذول من غاب راتب من عندنا فوق عراق حرائم يقولوا كم نساء يجلسون وكم صاع رياض مرمرات على الأخبار والرضاعة يوم صنما تضمر العيديات بعد قديم هو الشرف والرضاعة يوم صنما بالماجد يجيبونهم خلاط سمشت في ديك وشناع يا شيخنا شيخ جموع المرنات حماية ونحل فيها انقطاع عادة ولك شاب جالسين عادات على جميع الشيخ خلص طلع الشيخين أريم اللي ربا مصوات يبقوا فيك كل دعوة سباعة في إمام الله من ديارهم مهابات واليوم راح الكيلو لهم ولاعة راحت على طيب المرخات ومهات وغرت من الأيام ساعة بساعة وحنا نصافدها على كل مجهات والعجل بالله والتنوم الشجاع وعجل من خلى على وقت اللاس من اللي يعدي على لزومه ذراع ويبدأ لو جالس من الشام هيعات لو جمع على هاء طرف انهاء هيات حنا والزوبة معبات حشرات يشن السلاع رجتنا الهاء التقرير واثبات كنا الحكم الحق سمع وطاعة جبنا بحجة ما جينا بحجات شفنا وشيما الحق فيهم صراع يجيهم منا عوارف وعيات ويأخذ علينا دواء يحكم علينا برشاوي خيانات حكم من الهاء خلص اختراع والله من الحكام يا ها تنجاز ما ترجع الهاء بغير الجماعة إلا بعد يوم يجي مثل ما فات تعلم بالأخبار في كل على شك جازينا من الحكم هيبات حكام والحكام ذلوا مراعي والهاء عقدتنا بحيلة وشيشات وغيبة وخلى الجمع عقب اجتماع على كذا حطوا لهم مثل شراب ما تبقي لن يأخذون استطماع بصورنا فيها مزيمة وحيات وديارنا فيها عليها الزراعة وروسنا فيها ملايين ومئات شيء الصغار وشكلها مزراعة تغل لها النمل ما هي بمنات جاي لها لهم في الشاعة وقاعة وهذه العميانات قلوب الدلال يبيها الذي يعرف الإشاعة ما استسلموا الأمريك فيها بحيلات ولا بسو ورأي أمريك باع يغير ما جمع للجمع دقلاط في يوم نبيع ضافينه قلاعة ويدع لو لقنا لنا في سلزات يا ما شرنا فيه ساعة دون اللزوم وغاصبتنا المهابات إلا من الشباب معنا وداعة تبقى إلى الحيين من مات والانقلاع ماش عن انقلاع نرجع كما تنسل سعودة ميفات دون النجيل ودون حمضه وقاع الشمال على النخل والزراعات وحمضه وماهك الحمر الجراعات المرتعيمة يتشغل وهرات والسرح مروة والتعيث وجاعة قباش الساعة على قضاية الساعة هاك الليالي وقت تلش الرجاعة والشوار جاب كرلش وفلات بالعظم هذا يمشير وجاعة ونحارب ما هو بحرب القرينات يعني بالحرب ودي في شريعة ما هو بحاربنا بعسكر القوات ولا الملكيين بدقرة الدفاع حرب مغارنيج على اليقصات يعني بضرب العصر في خناع يبدأ بحريات من الجزافات أروح لعالي على هو الشراع وعلى البايد ولا يضيج حلفات أشرب وخلاها على حزن باع يمن يعلمهم ترفات مصاف صحات وانا ما عاد فيها شجاعة ما بخير الدولة على يمين وبرات يمدوا شرات وما اتباع حفظوا عينهم من الصبع عجلات والفجر ما حمر عليه شعاع شدوا وشدتهم في 5 شدات صحت عليهم منه بل انتزاع واليوم لا يبدع على المهمات لا ترى دراسة لا ذكرها